كل الناس هون عم بيحكوا لي لا تطلع من حمص لانه لسه في احتفالات، فيلا هات كاستك، هات كاستك اشوف. ليه ليه؟ هات هات، قاعد اشرب، شوف قاعد كاستك بس، شوف شوف قاعد اشرب. يا اخوان فاضي الكاسه، نصاب انت والله. عرفنا انه معك ايفون يا زلمة، خلص هلكنا، شايله تحت تقول رجل اعمال، انت لا رجل اعمال ولا رجل افعال انت. بنمشي بنمشي كثير يلا. الله يجوزك. جم حبيبي تبوس راسك حبيبي، الله يجوزك انت. الله يرزقك. انت هيك دعيت علي. طب هي حميد السعودي ومليان مصاري، روح عليه والله هيو مليان مصاري حميد، اقسم بالله. بس يا سلام. حلويات طحالب. اذا صرت مسميها حلويات طحالب انت على كيفك. كذا والاسماء ايش اسمها هاي؟ شو اسمها هاي؟ فستقية. فستقية هاي اسمها. فستقية. فستقية مسوي لها بالله حلويات بنجربها. طحالب. بحر احنا أعطيني عايشين، بنتين. احنا ما بنلبس جلافزات، انقضاض على طول هاي. مشهورة فيها حمص. اوه والله زاكي هاي. هون بس بصل هنيك وين الالعاب هون بدوكم. والله الناس هون طيبين يا اخي. يا اخي ايش في هون، شو صاير؟ عيد التحرير. عيد ما عيد التحرير. التحرير. طب اذا هيك والله لا فوت احتفل معهم. يلا انا نفسي اغني معهم بس مش حافظ شو بيحكوا. والله جو. اعطيني حلويات اطفال عادي. شوف يا ابوي الالوان عندي اطلق من اللي عندك. شو اللي اطلق يا زلمة؟ والله الواني انا أطلق. ما بتخلص. سلام. طلع طلع، ألوان عندك سحرية. اصفر، عندك اصفر. شوف سوريا سوريا. سوي حالك سوري. رجع يا زلمة، رجع رجع. حبوني إيه! والله وانا كمان بحبكم حبيبي. ايش في ايش في الحمص؟ الله يديم عليكم الامان يا رب. مبارك مبارك ان شاء الله، ايامكم كلها سعادة. والله زحمة العالم يا زلمة، ايش.